هنا صوت المنتدى. صوت المنتدى بث إذاعي يأتيكم يومي الأربعاء والسبت من كل أسبوع، ومن الساعة 8 إلى 9 مساء أيام الأربعاء، ومن 9 إلى 10 مساء أيام السبت بتوقيت إريتريا. صوت المنتدى على الموجة القصيرة 15245 كيلو هرتز أو 19 متر باند، وعلى مدى 24 ساعة على القمر الصناعي النايلسات على 8 درجات غرباً وعلى تردد 11678 بالاستقطاب الرأسي. صوت المنتدى إعلام مستقل وحوار وطني بناء. صوت المنتدى. الأعزائي المستمعون، مساء الخير وطيب الله أوقاتكم. أحييكم، أنا أمل علي من صوت المنتدى لمساء هذا اليوم السبت 9 من أغسطس. أرافقكم في رحلة مدتها ساعة من الزمن مع زميلي صلاح الزين ويوسف بوليسي، حيث أعددنا لكم فقرات وبرامج متنوعة. نبدأها وكعادتنا بنشرة للأخبار، يلي ذلك لقاء مع موفد الإذاعة الزميل يوسف بوليسي إلى فعالية مهرجان إريتريا لعام 2014 في ألمانيا، والذي افتتح يوم أمس الجمعة، حيث يوافينا بتفاصيليات الفعالية. تستمعون بعد ذلك إلى تعليق حول الديكتاتورية ونظريتها وآلياتها. تتخلل فقراتنا العديد من الأغاني والفقرات الشعرية. نتمنى أن تبقوا معنا وأهلا بكم. صوت المنتدى. في نشرة هذا المساء، إطلاق سراح أكثر من 20 من الأعيان والشيوخ
أنباء عن ضبط أسلحة ومتفجرات بحوزة أجانب في شرق السودان. والأزمات الدولية تدعو إريتريا إلى التسريح المتدرج لمجندي الخدمة الوطنية. الأخبار بالتفصيل. أفاد موقع عدوليس بأن السلطات الإريترية أطلقت يوم الخميس الماضي 7 أغسطس سراح عدد من الأعيان والشيوخ من معتقلاتها السرية، قدر عددهم بنحو 24 مواطنا. وقد أكدت مصادر حسنة الاطلاع أن الشيخ الأمين محمد عجيل وعدد كبير من الأعيان ومواطني منطقة حروم قد تم إطلاق سراحهم بعد أن قضوا أكثر من 10 سنوات قيد الاعتقال دون محاكمات. وأضاف الموقع أن الشيخ عجيل هو من أعيان قبيلة المارية ومن أسرة مناضلة أنجزت العديد من المهام النضالية لصالح الثورة الإريترية، كما أن والده الشيخ محمد عجيل من القلائل الذين ارتبطوا بقائد الكفاح المسلح الشهيد حامد إدريس عواتي. هذا وتكمن مأساة هذه الأسرة أن ابني الشيخ الأمين هما ضمن المعتقلين منذ سنوات، ومن المعروف أن كل الاعتقالات والاحتجازات في ظل هذا النظام تتم بعيدا عن الجهات الشرطية والعدلية في البلاد. دعت مجموعة الأزمات الدولية إلى إعادة النظر وتحديث الخطط المتعلقة بالتسريح التدريجي لمجندي ومجندات الخدمة الوطنية وفتح الفضاء السياسي تدريجيا بتطبيق الدستور المعد المصادق عليه في العام 1997 وإعادة هيكلة الاقتصاد وتوفير فرص للشباب وتشجيع إريتريا الشتات على الاستثمار في إريتريا. جاء ذلك في التقرير الذي أصدرته مجموعة الأزمات الدولية يوم أمس الجمعة تحت عنوان إريتريا إنهاء النزوح، حيث تضمن التقرير قضايا الهجرة واللجوء والخدمة الوطنية غير المحدودة بسقف زمني. وتوجه بتوصيات إلى الحكومة الإثيوبية ودول الإيجاد وخاصة السودان باعتماد استراتيجية شاملة في التعاطي مع إريتريا تهدف إلى خلق حالة من الاسترخاء في العلاقات الثنائية واستخدام وسائل فعالة لحل الأزمة الحدودية مع إثيوبيا والقضاء على كل عوائق تسريح مجندي الخدمة الوطنية، وبالتالي تطبيع العلاقات بين البلدين حسب التقرير. كما أصدرت مجموعة الأزمات توصيات تتعلق بالمجتمع الدولي الذي يقوده الاتحاد الأوروبي وإيطاليا باعتبارها رئيسة الدورة الحالية للاتحاد الأوروبي، ويتم تنفيذها على الأرض بالتنسيق مع ممثل الاتحاد الأوروبي في القرن الإفريقي. تحث هذه التوصيات على وضع سياسة شاملة ومنسقة تجاه إريتريا ودعم الجهود الإقليمية الرامية لتحسين العلاقات بين إريتريا وإثيوبيا بما في ذلك حل النزاع الحدودي. ألقت السلطات المختصة في السودان القبض على 6 من الأجانب من بينهم فتيات من دول إفريقية في منطقة الحفاير على الطريق القومي غرب ولاية كسلا، وبحوزتهم متفجرات وأسلحة يعتقد أنها كانت ستستخدم في عمليات تفجيرات في الطريق القومي حسب ما ذكرت صحيفة الانتباه السودانية. كما أشارت ذات الصحيفة إلى ما كتبه الصحفي السوداني إسحاق أحمد فضل الله خلال الأسبوع الماضي عن المهددات الأمنية التي تحاك ضد السودان في ولايات شرق السودان المحاذية لإثيوبيا وإريتريا. وفي السياق نفسه تم اعتقال أحد عناصر تنظيم الأسود الحرة وإطلاق سراحه عقب اعترافه بدخول أسلحة ومتفجرات إلى المنطقة. والجدير بالذكر أن الأسود الحرة تنظيم مسلح عماده أبناء الرشيدة أنشأه نظام سياس لزعزعة أمن واستقرار السودان إبان فترة القطيعة الدبلوماسية والخصومة التي كانت قائمة بين نظامي أسمرة والخرطوم. ومن جهته نفى المركز السوداني للخدمات الصحفية مساء أمس الجمعة نقلا عن ما أسمه بمصادر أمنية بولاية كسلة صحة ما تم تناوله حول ضبط أجانب وبحوزتهم أسلحة وأزياء عسكرية بالولاية، مؤكدا أن الموقوفين دخلوا البلاد بطريقة شرعية، وأن الأجانب وهم 4 مواطنين من إريتريا لم يكونوا هاربين من أداء الخدمة العسكرية في دولتهم، وأنهم قدموا إلى البلاد عبر النقطة الحدودية مستقلين عربة تعطلت بهم عند منطقة حمدايت، فوصلوا رحلتهم إلى كسلة سيرا على الأقدام. وعند توقيفهم عند نقطة تفتيش غرب المدينة تبين للسلطات أنهم يحملون تصريحا رسميا يخول لهم دخول السودان، وكان برفقتهم 4 سودانيين.
ويذكر أن مجموعة من الرشايدة قامت بمظاهرة مسلحة بقطع الطريق العام الرابط بين كسلا والعاصمة الخرطوم وإيقاف حركة الباصات السفرية احتجاجا على الغلاء وضعف الخدمات. كما أرجعت مصادر أخرى احتجاجات الرشايدة إلى نشاط قوات مكافحة التهريب الذي حصر تهريب الدقيق والسلع الأخرى إلى إريتريا، والتي يقوم بها الرشايدة بالاتفاق مع شركة البحر الأحمر التابعة لنظام أسمرة، حيث حالت حملات قوات المكافحة من إنقاذ الاتفاق بين الرشايدة والشركة، مما أدى إلى الاحتجاجات المسلحة المسنودة من الحكومة الإريترية حسب المصادر. معنا من مدينة فرانكفورت الألمانية الزميل يوسف بوليسي، موفد إذاعة المنتدى والمشارك في المهرجان. صباح الخير يوسف. صباح الخير الأخ صلاح، وسعدتم صباحا سادة المستمعين. طيب يوسف، حدثنا عن أجواء المهرجان وعن يوم الافتتاح، كيف كان والفعاليات التي أقيمت يوم أمس الجمعة. بالطبع كما ذكرت الأخ صلاح، بدأت فعاليات مهرجان إريتريا عام 2014 في مدينة فرانكفورت الألمانية يوم أمس الجمعة، بتنظيم جيد وزخم شعبي لا بأس به وحماس وطني دفاق. وكان اليوم الأول محصورا في مناقشة محاور إعلان بريتوريا، تحدث فيه السيد عند برهان جبرجرديس والأستاذ عبد الرحمن السيد والشاب تسفأل مرآية. وتركز محور حديث هؤلاء. أيوة، يمكن توضيح إعلان بريتوريا للمستمع، ما هو ومتى عقد؟ إعلان بريتوريا عقد في بداية شهر مايو الماضي، وكان عن طريق منظمات شبابية ومنظمات مجتمع مدني وممثلين لبعض المحاور أو بعض التكتلات السياسية بما فيهم منتدى الحوار الوطني. وناقش في هذا هذه الورشة ناقشت العديد من الأوراق. كان مناقشة محاور الإعلان بريتوريا تحدث فيها السيد عند برهان والأستاذ عبد الرحمن السيد والشاب تسفأل مرآية. وتركز محور الحديث هؤلاء الثلاثة حول النتائج التي خرج بها إعلان بريتوريا، حيث قال السفير عند برهان أن إعلان بريتوريا كان نقلة نوعية في العمل المعارض، باعتباره تطرق لمواضيع في غاية الأهمية وخرج بقرارات مهمة تمثلت إعلان بريتوريا. وأكد دعم المنبر الوطني للحوار للمبادئ التي صدرت في إعلان بريتوريا. كما تطرق السيد الدكتور عند برهان جبرجرديس بالأحرى شرحا وافيا عن المنتدى الوطني للحوار وأهدافه المعلنة، كما تطرق إلى إنجازاته التي تمت منذ تدشين المنبر في فبراير الماضي. وعقب ذلك تحدث السيد عبد الرحمن السيد عن أن الدعوة جاءت في إطار تواصل مجموعة من الشباب الإريتري ومنظمات مجتمع مدني، والورشة عقدت في طبيعتها كانت أقرب إلى الأكاديمية منها إلى السياسية، حيث أعلنت الجهة المنظمة MHDR عن الورشة باكرا في مطلع العام، محددة محاور الورشة في 4 محاور. 1 كانت جذور السلطوية وتطورها وغياب القيم الدستورية في إريتريا. 2 الأزمات الاجتماعية والاقتصادية كأبرز نتائج السلطوية. 3 الطريق إلى الديمقراطية. 4 العدالة الانتقالية ومسار للسلام. طيب عفوا. أيوة، إذن يعني تم نقل الورشة التي أقيمت في جنوب أفريقيا في مايو الماضي، وكانت يوم أمس الجمعة. هذه الورشة نفسها، هل كل الذين قدموا أوراقهم في جنوب أفريقيا كانوا متواجدين بالأمس؟ لا بالطبع، مثلت ب3 أشخاص ذكرتهم قبل شوية يعني، والهم السيد عبد الرحمن السيد والسعادة السفير عند برهان جبرجرديس والأستاذ أمانيل أرآية. نعم. وقدموا شرحا عن ما جرى في هذه الورشة. من ضمن الأشياء التي تطرق إليها السيد تسفأل مرآية مثلا تحدث عن الأوراق التي قدمت. نعم. وذكرها وعددها، وكانت أوراق كثيرة. ممكن ذكر بعض الأوراق التي أوكي، تفضل.
مثلا ورقة أعدت من قبل الدكتور برخت هبتسلاسة بعنوان تحديات إعداد الدستور من وحدة التجربة الأفريقية، والثانية كانت بعنوان مسيرة التغيير الديمقراطي قضايا واجب إنجازها. كما قدمت في الورشة ورقة دور البناء للمهاجرين الإريتريين كفاعل وطني، وورقة أخرى بعنوان مصالحة وبناء مجتمع مرن ومتسامح. وقدمت الورقتين هذين ذكرتهم عن طريق الأستاذ السفير عبد الرحمن والبقرقيس. كما قدمت ورقة أخرى قدمها الأستاذ عبد الرحمن السيد بعنوان دور منظمات المجتمع المدني، وورقة الدكتور أداني قبل سلاسة كانت بعنوان مصالحة وبناء مجتمع مرن ومتسامح. كما استعرض السيد أماني الرأي بقية الأوراق التي قدمت وهي كثيرة. بعد ذلك يعني أتيحت الفرصة للحضور لطرح أسئلتهم وآرائهم واقتراحاتهم. نعم. وقد أثنى الحضور على نتائج الورشة التي عقدت في بريتوريا على أهمية الآليات والأطر التي تؤدي إلى بلورة المحاور التي نوقشت في هذه الورشة ومخرجاتها، والتي صدرت طبعا في شكل إعلان تحت عنوان إعلان بريتوريا. جميل. هذا وسوف تستمر فعاليات المهرجان اليوم السبت بإلقاء خطابات تضامنية ممثل بلدية فرانكفورت، نعم، سيدة إريكا فرينتشو، وممثل الحزب الاشتراكي الألماني السيد مايك جوزيف، وخطاب برضو سيقدمه السيد مانجستاب أسمروم رئيس الحزب الشعب الديمقراطي، وغيرها من الأوراق والتضامنية وأوراق المنظمات والتنظيمات السياسية المشاركة في المهرجان. طيب، سؤال أخير يوسف، بكم تقدر عدد الحضور في هذا المهرجان من إريتريين وغيرهم؟ هو من الصعب تقديره، لكن يعني ممكن نقول أن الحضور كان بالمئات، وقد حضروا اليوم أيضا سيحضرون العديد من المشاركين في المهرجان من مختلف الدول، منها أمريكا وأوروبا والشرق الأوسط. وأعتقد كان هناك زخما شعبيا كبيرا بالمقارنة مع المهرجانات التي عقدت من قبل والتي تشرفنا بحضورها يعني. نعم. وهناك تنظيمات أيضا، فهل نتوقع هذا المهرجان يقرب ويسدد من الفجوة التي نشاهدها ونتابعها بين التنظيمات، بين فصائل المعارضة الإريترية؟ أتوقع هنالك أمل كبير من الحضور، والضعف أيضا من الحضور في جلسة الأمس. لقد تحدث الكثير عن هذه النقطة، وقالوا أن هنالك ظرفا يقتضي من الجميع أن ينظروا إلى هم في إطار إسقاط النظام وخلق الآليات الفاعلة في إطار الفاعلة لإسقاطه، ومن ضمنها طبعا من التنظيمات السياسية وتنسيق بين التنظيمات السياسية أيضا والمنظمات المدنية. شكرا جزيلا لهذا الإيضاح زميلي يوسف، وأتمنى لك أيام طيبة وممتعة في المهرجان. شكرا لك الأخ صلاح، وتحياتي للجمهور. واشتقت ليك كسرت ايديك، واشتقت ليك يما طال شوقك، واشتقت ليك واشتقت لك تفافي عينيك، واشتقت ليك يا امي طال شوقك، واشتقت ليك واشتقت لك كل الشوارع ومشتهيك. واشتقت للدفى في عينيك، يا أمي طال أنا شوقي ليك، واشتقت ليك واشتقت لك كل الشوارع
يا مشتكي يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق فيها الفراق أصبح مصير والحب نحن معك كتير فيها الفراق أصبح مصير والحب نحن معك كتير يا ربي استر غربتي وعود بين بيتنا يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق ذكرى الأحباب والترياضي على اللحم المريض في ذكرى الأحباب والترياضي على اللحم مريض معذب النفس البدء مشتاق يا سودان ويعذب النفس البدء مشتاق السودان يوم الشوق الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق زمن انقسى وأصبح حزين خلى الدمع سالك سخين زمن انقضى واصبح حزين خلى الدمع سالك سخين واشتقت العيون يا بلد اشتقت ليك يا ام الحسين يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق العيون يا يما يا زول الحنون يا يما يا العيون يا يما يا زول الحنون يوم عشق القلب طيب الغار يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق انت بخدود عصير هنا في يوم اللطيف حلمي جات خدود عصير هنا في يوم اللطيف يا ربي فرد كربته ما لي من غيرك نصيب يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق يوم الشوق من بريد الشوق غلب يا حبيبي تولد بلد من رضيع الشوق يا حبيبي كل دول في الدار هناك صوت المنتدى.
الديكتاتورية نظرية كاملة وعقلية ماكرة وآليات كاسرة. في البدء، ما هي الديكتاتورية؟ الديكتاتورية هي الحكم بدون شرعية دستورية، بمعنى أن يصبح قول وفعل الحاكم هو القانون. إنها الاحتكار الفعال لمصادر القوة والسلطة في المجتمع. تتمتع فيها الحكومة الغير شرعية بالسلطة المطلقة، وتمثل ذروة الفساد، لأنها اغتصاب واحتكار للحق العام وانفراد به دون وجه حق. هذا التوصيف العلمي ينطبق تماما على نظام الحكم في أسمر. هكذا حكم هو من يسيطر على شعب ناضل ل100 عام وقدم 100,000 شهيد لبناء دولة العدل والحريات. فكيف يستقيم هكذا أمر؟ في البدء لابد من الإشارة إلى ظاهرة النظام الاستبدادي الدموي للطاغية إسياس أفورقي، وهي ليست ظاهرة نشاز في التاريخ البشري، بل هي ظاهرة تتكرر متى ما توفرت لها الظروف وتنتهي بانعدامها. إن الخلفية التي تسرب منها هذا الداء العضال تكمن في عمق النفسية الإريترية التي تكونت في اتجاه واحد، أي أن العدو أجنبي، وحسن الظن بأبناء الوطن، وقبول الأوامر أيا كانت درجتها ونوعها مقابل هزيمة العدو الخارجي، واعتبار طرد الأجنبي نهاية المطاف. إن القضاء على الديكتاتورية لا يتم في غفلة من الزمن، ولا بلعنة، ولا بخبط عشواء ينشأ من فراغ. إنما المسألة لها مرتكزات ومفاهيم وآليات. فتراث الفكر السياسي قبل قرون خلت يشير إلى مقولات ميكافيلي والقائلة بأن الإنسان في الغالب أناني مصلحي لحظة المواقف المصيرية. لهذا على الحاكم أن يتصف بالقسوة لضمان المهابة والولاء، وأن يعتمد على إخافة الناس أكثر من محبتهم، وأن يعتمد على المكر والدهاء والضحك على عقول الناس وإرباكها، شريطة الادعاء بالنزاهة والبراءة. كما عليه التنصل من وعوده عندما يراها تؤدي إلى الإضرار بمصالحه، وسيجد دائما من تنطلي عليه الخديعة. كما عليه التظاهر بالرحمة وحفظ الوعود والإخلاص والوطنية، وأن يجعل ذلك قناعا يوميا، وأن يعمل على تسليح فئات موالية ويغطيها بالوشاح الوطني العام. مع تزايد النفور الشعبي الوطني يكون وحدات أجنبية ويرتبطان مصيريا. على خلفية هكذا مفاهيم، والتي ينكرها قولا ويطبقها عملا، يقيم أجهزة بمسميات مختلفة وظيفتها حماية نظامه. فمن خلال الأجهزة القمعية وأذرعها المتعددة يقوم بترويع المجتمع، وبهذا يستمد استمراره من الخوف والذعر لا من الشرعية. وبأجهزة الدعاية يقوم بالتزييف والكذب المستمر وغسيل الأدمغة وحجب الحقائق، فيضخم عناوين معينة ويخفي أخرى. ومثقفو الزعيم يحولون الهزائم إلى انتصارات، والإخفاقات إلى مؤامرات خارجية، وأفعال الشرفاء الأحرار إلى أعمال إرهابية، وعملاء الخارج مانحين بذلك النظام الاستبدادي شرعية زائفة مقابل ترقية وعطاءة مادية. ويستخدمون في هذا التخدير مؤثرات المخزون العاطفي للشعب كالشهداء والوحدة الوطنية والوطن، ملصقين كل القيم التراثية والأخلاقية بالحاكم المستبد. لتجد بعض السذج والمنتفعين يكررون عبارة أن الزعيم غير فاسد، رغم أنه يمارس قمة الفساد، ألا وهو الفساد السياسي. فيتم تصويره بالقائد الملهم والموحد والمخلص، كل ذلك في ظل غياب تام للمراقبة والمحاسبة. وفي الاقتصاد يعمل نظام الاستبداد على التعاقد بسرية تامة مع الشركات الغربية والشرقية، والتي لا يعنيها إلا ربحها الخاص، وهي تتعامل مع موارد ضخمة كالذهب مثلا، مسروقة من قبل عصابة تسمى حكومة دون رقيب أو محاسبة. فالتجهيل هو الأب الشرعي للنظام الديكتاتوري، وتشجيع ثقافة الخنوع والتنظير للهزيمة والعجز والتوكل وتفريغ التعليم من محتواه والادعاء عكس ذلك. فالمتتبع لتلفاز الطاغية يتوهم وكأن كل يوم
يتم تخريج دفعة جديدة من حملة العلم، فبدل عن طرح مشكلات يواجهها المجتمع كانقطاع الماء والكهرباء وتشظي الأسر والمجتمع وانعدام لقمة العيش والحريات وسلطة المجتمع المغتصبة والوطن المنتهك سيادته، نجد أن العقل يؤخذ في رحلة متاهات وأمان السراب وتغني وسرد دائم لبطولات الماضي، في استخفاف مذل بالعقول يتم خداع الناس بتقديم كبش الفداء بين فينة وأخرى عن الفساد والانتهاكات لتفريغ شحنة الغضب الشعبي في غير موضعها الأساسي، بل ينال الزعيم بهكذا مناورة الحمد والثناء وهكذا دواليك دون أن يسأل أحد كيف يحاكم رأس الفساد فسادا أصغر هو من صنعه بالأساس. الإقصاء والتجميد والإخفاء القسري والاغتيال لكل من بدأ في استيعاب اللعبة الاستبدادية وتجريم كل مظاهر النقد والتجمهر والتظاهر والأطر الفئوية والمدنية والرأي الآخر، وكذلك عسكرة المجتمع لتسهيل إدارته بلغة الأوامر واعتقال الشباب في خارج المدن بالمنهجية العسكرية، وكل من سئم هذه العبودية يهرب إلى الخارج ويتنفس بذلك النظام الصعداء، لأن طرد هذه الحمم الشبابية الغاضبة خارج الحدود هي عملية التنفيس اللازمة لضمان عدم الانفجار الشعبي وخاصة قواه الشبابية، فتشريد الشباب سياسة ممنهجة ومعقدة تحظى بالأولوية وتدار على أرفع المستويات على النقيض من ما نراه من ادعاء المظاهر. معلوم أن حقوق الأمة تحفظ بتوحدها ضد الاستبداد، لهذا يدعي المحافظة على الوحدة، وفي الواقع يمارس بحرفية خبيثة التفريق بين مكونات المجتمع وفقا لمبدأ فرق تسد، فيثير الفتن بلغة مبطنة ويدير على الأرض خلخلة نسيج المجتمع والطوائف، ويقرب البعض بتخويفهم من الآخر ويرشي ويغري حينا، وكل ذلك خلف ستار، لا كما يفعل البعض مدمني الفشل السياسي، يفعل كل ذلك لكنه يغالي بتطرف في التعبير عن حرصه على وحدة الشعب والوطن. فالنظام يدرك أن مفاتيح الهوية الإريترية تتمثل في حرصها الشديد على وحدتها ووطنها، فمن الطبيعي أن يكون الصراع بين مناضلي دولة العدالة والديمقراطية وبين سلطة الاستبداد، ولكنه وللهروب من هذا يسعى إلى استدراج مناوئه للوقوع في فخ تهمة تمزيق المجتمع والوطن، ليحول الصراع في آخر جولته إذا ساعدته المعارضة ووقعت في فخ الاستدراج إلى صراع حرب أهلية، والأمثلة في ذلك كثيرة، ففي سوريا بين علويين وسنة، وفي مصر بين إسلاميين ونواة الاستبداد المتدثرة بمناهضي الإسلاميين، وقطعا المستفيد من كل ذلك دائما هو النظام الدكتاتوري. محصلة كل هذه الأساليب تفرز المزيد من الجهل والفساد والتخلف والتراجع في كل الميادين الحضارية والإنسانية والاجتماعية والاقتصادية، وتحول المجتمع إلى مكونات وفرق متناحرة تراقب بعضها البعض وتتراجع وتنهار القيم النبيلة للمجتمع. وإذا كان أحد أطراف المعادلة في المشهد السياسي الإريتري هو الديكتاتور ذا النظرية الكاملة والعقلية الماكرة والآليات الكاسرة، فما حال المعادلة في الطرف الثاني؟ يصبح من نافلة القول التأكيد بأن أداء قوى المقاومة النظري والعملي له دور أساسي، فإن لم تتمكن قوى المقاومة من إدارة الصراع وفقا لشروطها يحيلها نظام الطاغية لفزاعة يخيف بها الشعب في وحدته وسلامة أراضيه وبالمجمل في مستقبله. ومن هنا تنبع ضرورة أن يقوم مناضلو الحرية بتفهم نظرية الدكتاتورية وآليات عملها والعمل على تفكيكها بنظرية فكرية تبني دولة العدل والحريات. وهنا لو تركنا بعض الاستثناء نلمس بوضوح تقارب لقوى المقاومة على ساحة النضال الفعلي المناهض للاستبداد، فالاضطهاد القاسي الذي طال شرائح المجتمع الإريتري داخل الوطن والعمل الجاد والصادق بالخارج من تظاهرات ومقارعات في المنابر الدولية، كل ذلك بدأ يقرب الرؤى ويخلق الوحدة، والتي هي على الدوام نتاج مجابهة لتحد مشترك. من الواضح أن الديكتاتورية لها نظريات وآليات ليست سهلة،
خاصة الاستبداد الطويل والدموي. ورغم ذلك فإن عملية اقتلاعها كانت وما تزال حتمية كما تشير كل تجارب الشعوب، إلا أن عملية تقصير عمر الدكتاتورية وتأمين تفكيك قنبلتها يتطلب النضال المباشر والملموس والتضحية ووعي فكري عميق للتنظيم وتوحيد دقيق لقدرات الشعب. بقلم محمد علي موسى.
عابرون في كلام عابر. أيها المارون بين الكلمات العابرة، يحملوا أسماءكم وانصرفوا، واسحبوا ساعاتكم من وقتنا وانصرفوا، واسرقوا ما شئتم من صور كي تعرفوا أنكم لن تعرفوا كيف يبني حجر من أرضنا سقف السماء. أيها المارون بين الكلمات العابرة، منكم السيف ومنا دمنا، منكم الفولاذ والنار ومنا لحمنا، منكم دبابة أخرى ومنا حجر، منكم قنبلة الغاز ومنا المطر، وعلينا ما عليكم من سماء وهواء، فخذوا حصتكم من دمنا وانصرفوا. وعلينا ما عليكم من سماء وهواء، فخذوا حصتكم من دمنا وانصرفوا، وادخلوا حفل عشاء راقص وانصرفوا. فعلينا نحن أن نحرس ورد الشهداء، وعلينا نحن أن نحيا كما نحن نشاء. أيها المارون بين الكلمات العابرة، كدسوا أوهامكم في حفرة وانصرفوا، وأعيدوا عقرب الوقت إلى شرعية العشق المقدس أو إلى توقيت موسيقى، فلنا ما ليس يرضيكم هنا فانصرفوا، ولنا ما ليس فيكم. وطن ينزف شعبا ينزف وطنا يصلح للنسيان أو للذاكرة. أيها المارون بين الكلمات العابرة، أنا أن تنصرفوا وتقيموا أينما شئتم، ولكن لا تقيموا بيننا. أنا أن تنصرفوا وتموتوا أينما شئتم، ولكن لا تموتوا بيننا. فلنا في أرضنا ما نعمل، ولنا الماضي هنا، ولنا صوت الحياة الأول، ولنا الحاضر والحاضر والمستقبل، ولنا الدنيا هنا والآخرة. فاخرجوا من أرضنا، من برنا، من بحرنا، من قمحنا، من ملحنا، من جرحنا، من كل شيء، واخرجوا من مفردات الذاكرة. أيها المارون بين الكلمات العابرة.
صوت المنتدى. في نشرة هذا المساء: إطلاق سراح أكثر من 20 من الأعيان والشيوخ. أنباء عن ضبط أسلحة ومتفجرات بحوزة أجانب في شرق السودان. والأزمات الدولية تدعو إريتريا إلى التسريح المتدرج لمجندي الخدمة الوطنية. الأخبار بالتفصيل. أفاد موقع عدوليس بأن السلطات الإريترية أطلقت يوم الخميس الماضي 7 أغسطس سراح عدد من الأعيان والشيوخ من معتقلاتها السرية، قدر عددهم بنحو 24 مواطنا. وقد أكدت مصادر حسنة الاطلاع أن الشيخ الأمين محمد عجيل وعدد كبير من الأعيان ومواطني منطقة حروم قد تم إطلاق سراحهم بعد أن قضوا أكثر من 10 سنوات قيد الاعتقال دون محاكمات. وأضاف الموقع أن الشيخ عجيل هو من أعيان قبيلة الماريا ومن أسرة مناضلة أنجزت العديد من المهام النضالية لصالح الثورة الإريترية، كما أن والده الشيخ محمد عجيل من القلائل الذين ارتبطوا بقائد الكفاح المسلح الشهيد حامد إدريس عواتي. هذا وتكمن مأساة هذه الأسرة أن ابني الشيخ الأمين هما ضمن المعتقلين منذ سنوات، ومن المعروف أن كل الاعتقالات والاحتجازات في ظل هذا النظام تتم بعيدا عن الجهات الشرطية والعدلية في البلاد. دعت مجموعة الأزمات الدولية إلى إعادة النظر وتحديث الخطط المتعلقة بالتسريح التدريجي لمجندي ومجندات الخدمة الوطنية وفتح الفضاء السياسي تدريجيا بتطبيق الدستور المعد المصادق عليه في العام 1997 وإعادة هيكلة الاقتصاد وتوفير فرص للشباب وتشجيع إريتري الشتات على الاستثمار في إريتريا. جاء ذلك في التقرير الذي أصدرته مجموعة الأزمات الدولية يوم أمس الجمعة تحت عنوان إريتريا إنهاء النزوح، حيث تضمن التقرير قضايا الهجرة واللجوء والخدمة الوطنية غير المحدودة بسقف زمني. وتوجه بتوصيات إلى الحكومة الإثيوبية ودول الإيجاد وخاصة السودان باعتماد استراتيجية شاملة في التعاطي مع إريتريا تهدف إلى خلق حالة من الاسترخاء في العلاقات الثنائية واستخدام وسائل فعالة لحل الأزمة الحدودية مع إثيوبيا والقضاء على كل عوائق تسريح مجندي الخدمة الوطنية، وبالتالي تطبيع العلاقات بين البلدين حسب التقرير. كما أصدرت مجموعة الأزمات توصيات تتعلق بالمجتمع الدولي الذي يقوده الاتحاد الأوروبي وإيطاليا باعتبارها رئيسة الدورة الحالية للاتحاد الأوروبي، ويتم تنفيذها على الأرض بالتنسيق مع ممثل الاتحاد الأوروبي في القرن الإفريقي. تحث هذه التوصيات على وضع سياسة شاملة ومنسقة تجاه إريتريا ودعم الجهود الإقليمية الرامية لتحسين العلاقات بين إريتريا وإثيوبيا بما في ذلك حل النزاع الحدودي. ألقت السلطات المختصة في السودان القبض على 6 من الأجانب من بينهم فتيات من دول إفريقية في منطقة الحفاير على الطريق القومي غرب ولاية كسلا، وبحوزتهم متفجرات وأسلحة يعتقد أنها كانت ستستخدم في عمليات تفجيرات في الطريق القومي حسب ما ذكرت صحيفة الانتباه السودانية. كما أشارت ذات الصحيفة إلى ما كتبه الصحفي السوداني إسحاق أحمد فضل الله خلال الأسبوع الماضي عن المهددات الأمنية التي تحاك ضد السودان في ولايات شرق السودان المحاذية لإثيوبيا وإريتريا. وفي السياق نفسه تم اعتقال أحد عناصر تنظيم الأسود الحرة وإطلاق سراحه عقب اعترافه بدخول أسلحة ومتفجرات إلى المنطقة. وجدير بالذكر أن الأسود الحرة تنظيم مسلح عماده أبناء الرشيدة أنشأه نظام إسياس لزعزعة أمن واستقرار السودان إبان فترة القطيعة الدبلوماسية والخصومة التي كانت قائمة بين نظامي أسمرة والخرطوم. ومن جهته نفى المركز السوداني للخدمات الصحفية مساء أمس الجمعة نقلا عن ما أسمه بمصادر أمنية بولاية كسلا صحة ما تم تناوله حول ضبط أجانب وبحوزتهم أسلحة وأزياء عسكرية بالولاية، مؤكدا أن الموقوفين دخلوا البلاد بطريقة شرعية، وأن الأجانب وهم 4 مواطنين من إريتريا لم يكونوا هاربين من أداء الخدمة العسكرية في دولتهم، وأنهم قدموا إلى البلاد عبر النقطة الحدودية مستقلين عربة تعطلت بهم عند منطقة حمدايت، فوصلوا رحلتهم إلى كسلا سيرا على الأقدام. وعند توقيفهم عند نقطة تفتيش غرب المدينة
تبين للسلطات أنهم يحملون تصريحا رسميا يخول لهم دخول السودان، وكان برفقتهم 4 سودانيين. ويذكر أن مجموعة من الرشايدة قامت بمظاهرة مسلحة بقطع الطريق العام الرابط بين كسلة والعاصمة الخرطوم، وإيقاف حركة الباصات السفرية احتجاجا على الغلاء وضعف الخدمات. كما أرجعت مصادر أخرى احتجاجات الرشايدة إلى نشاط قوات مكافحة التهريب الذي حصر تهريب الدقيق والسلع الأخرى إلى إريتريا، والتي يقوم بها الرشايدة بالاتفاق مع شركة البحر الأحمر التابعة لنظام أسمرة، حيث حالت حملات قوات المكافحة من إنقاذ الاتفاق بين الرشايدة والشركة، مما أدى إلى الاحتجاجات المسلحة المسنودة من الحكومة الإريترية حسب المصادر. معنا من مدينة فرانكفورت الألمانية الزميل يوسف بوليسي، موفد إذاعة المنتدى والمشارك في المهرجان. صباح الخير يوسف. صباح الخير الأخ صلاح، وسعدتم صباحا سادة المستمعين. طيب يوسف، حدثنا عن أجواء المهرجان وعن يوم الافتتاح، كيف كان والفعاليات التي أقيمت يوم أمس الجمعة. بالطبع كما ذكرت الأخ صلاح، بدأت فعاليات مهرجان إريتريا عام 2014 بمدينة فرانكفورت الألمانية يوم أمس الجمعة، بتنظيم جيد وزخم شعبي لا بأس به وحماس وطني دفاق. وكان اليوم الأول محصورا في مناقشة محاور إعلان بريتوريا، تحدث فيه السيد عند برهان قبرقرديس والأستاذ عبد الرحمن السيد والشاب تسفأل مرآية. وتركز محور حديث هؤلاء أيوة. يمكن توضيح إعلان بريتوريا للمستمع ما هو ومتى عقد؟ إعلان بريتوريا عقد في بداية شهر مايو الماضي، وكان عن طريق منظمات شبابية ومنظمات مجتمع مدني وممثلين بعض المحاور أو بعض التكتلات السياسية بما فيهم منتدى الحوار الوطني. وناقش في هذه الورشة ناقشت العديد من الأوراق، كان مناقشة محاور الإعلان بريتوريا تحدث فيها السيد عند برهان والأستاذ عبد الرحمن السيد والشاب تسفأل مرآية. وتركز محور الحديث هؤلاء الثلاثة حول النتائج التي خرج بها إعلان بريتوريا، حيث قال السفير عند برهان أن إعلان بريتوريا كان نقلة نوعية في العمل المعارض، باعتباره تطرق لمواضيع في غاية الأهمية وخرج بقرارات مهمة تمثلت إعلان بريتوريا. وأكد دعم المنبر الوطني للحوار للمبادئ التي صدرت في إعلان بريتوريا. كما تطرق السيد الدكتور عند برهان قبرقرديس بالأحرى شرحا وافيا عن المنتدى الوطني للحوار وأهدافه المعلنة، كما تطرق إلى إنجازاته التي تمت منذ تدشين المنبر في فبراير الماضي. وعقب ذلك تحدث السيد عبد الرحمن السيد عن أن الدعوة جاءت في إطار تواصل مجموعة من الشباب الإريتري ومنظمات مجتمع مدني، والورشة عقدت في طبيعتها كانت أقرب إلى الأكاديمية منها إلى السياسية، حيث أعلنت الجهة المنظمة MHDR عن الورشة باكرا في مطلع العام، محددة محاور الورشة في 4 محاور. 1 كانت جذور السلطوية وتطورها وغياب القيم الدستورية في إريتريا. 2 الأزمات الاجتماعية والاقتصادية كأبرز نتائج السلطوية. 3 الطريق إلى الديمقراطية. 4 العدالة الانتقالية ومسار للسلام. طيب عفوا أيوة. إذن يعني تم نقل الورشة التي أقيمت في جنوب أفريقيا في مايو الماضي، وكانت يوم أمس الجمعة. هذه الورشة نفسها، هل كل الذين قدموا أوراقهم في جنوب أفريقيا كانوا متواجدين بالأمس؟ لا بالطبع، مثلت ب3 أشخاص ذكرتهم قبل شوية يعني، والهم السيد عبد الرحمن السيد والسعادة السفير عند برهان قبرقرديس والأستاذ أمانيل مرآية. نعم. وقدموا شرحا عن ما جرى في هذه الورشة. من ضمن الأشياء التي تطرق إليها السيد تسفأل مرآية مثلا تحدث عن الأوراق التي قدمت. نعم. وذكرها وعددها، وكانت أوراق كثيرة
ممكن نعم ذكر بعض الأوراق التي أوكي. تفضل. مثلا ورقة أعدت من قبل الدكتور برخت هبتسلاسي بعنوان تحديات إعداد الدستور من وحي التجربة الأفريقية، والثانية كانت بعنوان مسيرة التغيير الديمقراطي قضايا واجب إنجازها. كما قدمت في الورشة ورقة دور البناء للمهاجرين الإريتريين كفاعل وطني، وورقة أخرى بعنوان مصالحة وبناء مجتمع مرن ومتسامح. وقدمت الورقتين هذين ذكرتهم عن طريق الأستاذ السفير عبد الرحمن والبقرقيس. كما قدمت ورقة أخرى قدمها الأستاذ عبد الرحمن السيد بعنوان دور منظمات المجتمع المدني، وورقة الدكتور أداني قبسلاسي كانت بعنوان مصالحة وبناء مجتمع مرن ومتسامح. كما استعرض السيد أماني الرأي بقية الأوراق التي قدمت وهي كثيرة. بعد ذلك يعني أتيحت الفرصة للحضور لطرح أسئلتهم وآرائهم واقتراحاتهم. نعم. وقد أثنى الحضور على نتائج الورشة التي عقدت في بريتوريا على أهمية الآليات والأطر التي تؤدي إلى بلورة المحاور التي نوقشت في هذه الورشة ومخرجاتها، والتي صدرت طبعا في شكل إعلان تحت عنوان إعلان بريتوريا. جميل. هذا وسوف تستمر فعاليات المهرجان اليوم السبت بإلقاء خطابات تضامنية ممثل بلدية فرانكفورت نعم. سيدة إريكا فرينتشو، وممثل الحزب الاشتراكي الألماني السيد مايك جوزيف، وخطاب برضو سيقدمه السيد ممساب أسمروم رئيس الحزب الشعب الديمقراطي، وغيرها من الأوراق والتضامنية وأوراق المنظمات والتنظيمات السياسية المشاركة في المهرجان. طيب سؤال أخير يوسف، بكم تقدر عدد الحضور في هذا المهرجان من إريتريين وغيرهم؟ هو من الصعب تقديره، لكن يعني ممكن نقول أن الحضور كان بالمئات، وقد حضروا اليوم أيضا سيحضرون العديد من المشاركين في المهرجان من مختلف الدول، منها أمريكا وأوروبا والشرق الأوسط. وأعتقد كان هناك زخما شعبيا كبيرا بالمقارنة مع المهرجانات التي عقدت من قبل والتي تشرفنا بحضورها يعني. نعم. وهناك تنظيمات أيضا، فهل نتوقع هذا المهرجان يقرب ويسدد من الفجوة التي نشاهدها ونتابعها بين التنظيمات بين فصائل المعارضة الإريترية؟ أتوقع هنالك أمل كبير من الحضور وضغط أيضا من الحضور في جلسة الأمس. لقد تحدث الكثير عن هذه النقطة، وقالوا أن هنالك ظرفا يقتضي من الجميع أن يبدأ إلى هم في إطار إسقاط النظام وخلق الآليات الفاعلة في إطار الفاعلة لإسقاطه، ومن ضمنها طبعا من التنظيمات السياسية وتنسيق بين التنظيمات السياسية أيضا والمنظمات المدنية. شكرا جزيلا لهذا الإيضاح زميلي يوسف، وأتمنى لك أيام طيبة وممتعة في المهرجان. شكرا لك الأخ صلاح، وتحياتي للجمهور. صوت المنتدى. الأعزاء المستمعون، نشكر لكم حسن المتابعة لهذا المساء، ونأتي إلى ختام ساعتنا على أن نلتقيكم الأسبوع القادم. نتمنى دائما أن نكون عند حسن ظنكم بنا. إلى اللقاء وتصبحون على خير.